Donc 56, je divise encore par 2. عطاتنا 28 سنتيم. دونك غادي نرسم بهنا اوازه. غادي ناخد هنا لو كوتي ديالنا هو هذا. توجور ان انغ دروا، فو جامي اوبلي لي زونغ دروا. غناخد هكذا فوالا. جو فو مونطر. هاد الخط هذا شنو كيمثل؟ كيمثل لو كوتي ديالنا هو هذا فوالا. من هاد الخط من هاد لو كوتي غادي ناخد 28 ديال لو دو، ومن هنا ناخد 28 ديال لو دوفون. هنا الربع وهنا الربع، وهذه كلها هاد لو كارت كله هو النص ديال لا جيب. دونك لنفرض عندي هنا 28 سنتيم فوالا، وانا عندي 28 سنتيم. دونك غادي نعبر 28 سنتيم، نعبر 28 سنتيم. انا ما غادي نديرهاش اكزاكتومون غير باش تفهموا. سوبوزون كو سي سا. دونك هنا غادي نبط عاوتاني توجور اون اونغ دروا باش بور ماركي لو ريكتونغ ديالي فوالا. هادي عندي فوالا، ها هو هاي. انا رسمت دابا الربع، هو دا الربع. هنا غادي نديرو هاد الخط هذا شنو قلنا كيمثل سو لو كوتي ديال لا جيب. لو كوتي فاش كتكون الخياطه ديال لا جيب، لو كوتي دو لا جيب. هذا لو كوتي ديال لا جيب هو هذا. هنا هذا اللي هنا باش تبان لكم مزيان. هذا سو لي ميليو ندير هكذا فوالا. ça c'est le milieu. نقولو دو، وغنكتب هنا milieu دو، milieu دو. و 28 الجهة الأخرى c'est le milieu devant. toujours un ordre 3. غادي ندير le milieu devant. نحسب هنا شحال درت pour avoir داكشي presque la même chose. voilà. هنا c'est le milieu devant. غادي نرسمو فوالا. الوغ بالنسبه لهنا الطول صا ا بارتير دو لا تاي، هادي غنكتب هنا لا تاي فوالا. هذا لي هانش لي غروند هانش، اي سا هادي كامله سي لا لونغور دو لا جوب، الطول ديال الجوبه اللي عندنا فوالا. الطول ديال لا جوب هي هادي. سوبوزون عندك مترو مترو 20 حسب لا لونغور ديال كل سيده. دابا كيسكون في عندنا هنا 28 سنتيم هنا 28 سنتيم، هي 56 سنتيم هي النص ديال لا جوب ديال لي غروند هانش ديال لا جوب. كيسكون فا فير مانتونون؟ واش حنا عندنا لي غروند هانش هنا عندنا هاد لا بارتي هادي قد هاد لا بارتي هادي، ولكن واش لا طاي قد لي هانش؟ لا، ديما لا طاي ديما لي هانش كبر من لا طاي. دونك كيسكون في دابا حيت خدمنا في الاول خدمنا بلي غروند هانش، دابا خصنا نقادو لا طاي بحيث منا نقيسو لا جيب تجي لا طاي هي هاديك وجيو لي هانش هما هادوك. كيسكون في كناخدو لا طاي ديالنا، كناخدو النص ديال لا طاي ديالنا. شحال لنا في لا طاي ديالنا؟ شنو قلنا؟ طور دو تاي 84. دونك انا نقيس هنا طور دو تاي، غنكتبو هنا باش تبان لكم هنا. جو في ليكري ici طور دو تاي، طور دو تاي عندنا 84. متفقين معايا؟ وعندنا لا مواتي اللي خدينا غير لا مواتي، حنا كنخدمو لا مواتي د لا جوب. هذا الطور دو تاي كامل ديال لا جوب ناخدو غير لا مواتي ديال لا جوب. دونك لو دومي طور دو تاي النص ديال الحزام، غنكتب هنا النص ديال الحزام 84 قسمنا على جوج غتعطينا شحال؟ 42 سنتيم. غادي ناخدو النص عاوتاني ديال لي هانش. شنو قلنا؟ النص ديال لي هانش شحال فيهم؟ فيهم قلنا 56 سنتيم. متفقين معايا؟ 56 سنتيم. اذا شنو عندنا؟ عندنا لي هانش كبر من لا طاي. كيسكون فيه حنا خصنا لا طاي نقيسوها تجينا هي هذيك. كيسكون فيه غادي نشوفو الزياده.
ناخدو النص ديال لي هانش 56 سنتيم غنقصو منها 42 سنتيم. شحال تعطينا 14 سنتيم. هاد 14 سنتيم هي ليكسيدون، هو الزياده، هي الزياده اللي عندنا اللي خصها تمشي في لاطاي. باش نقيس انا لاطاي ديالي تجيني هي هذيك ما تجيش واسعه. دونك كيسكون في كناخدو هاد 14 سنتيم كنفرقوها. علاش كنفرقوها؟ جو برون 14 سنتيم كنفرقوها على جوج حوايج، على سكون ابل لي بينس وعلى لي غالب. الوغ لي غالب سمعت لي غالب هي لا بارتي اللي كتكون في القنت ديال لا جيب اني جامي دوات هكذاك. لاحظتوا اي جيب خديتيو في الدنيا لا طاي وكتبقى ماشي هكذا وكتوسع، لا طاي كتكون ضيقه وماشي كتوسع حتى لي هونش باش كيتصوب داكشي بلي غالب. دونك اون فيغو ترونشي 14 سنتيم. شكون كتمشي في لي غالب وفي لي بينس. غناخد 14 نقدروا نديرو مثلا في لي غالب. حنا نبداو بلي غالب نقدروا نديرو 3 سنتيم de chaque côté في لي غالب. فوالا j'espère لكم لي غالب غناخدو 3 سنتيم de chaque côté. ça veut dire 3 plus 3 عطاتنا 6 ديال السنتيم. شحال بقات لنا؟ عندنا بالنسبه لي بانس غنقيدها هنا on a 14 سنتيم. باردون كلشي الزياده كلها في 14 سنتيم. غنقسم لنا 6 سنتيم ديال لي غالب غتبقى لنا شحال؟ 8 سنتيم. هاد 8 سنتيم خصها تمشي كلها في لي بانس. alors les pinces qu'on peut faire, on peut faire 2 centimes, 4 centimes la pince, les pinces devant et 4 centimes les pinces dos. Voilà, 4 centimes la pince devant et 4 centimes les pinces dos. En principe, le devant, nous avons deux petites pinces. 4 centimes de pince devant, نقسموها على جوج نديرو deux petites pinces, deux pinces le devant, deux pinces de 2 centimes chacune. Alors 2 centimes et 2 centimes le devant. On a بالنسبة le dos une seule pince de 4 centimes la pince dos. Donc j'espère تكونوا فهمتيو هادشي مزيان. دابا ان شاء الله الجايه je ferai un grand patron باش يبان لكم مزيان. غادي نحطوا هاد التمارين هاد لي كارب لي بانس sur le grand patron comme ça تفهموا مزيان. alors jusqu'à maintenant j'ai fini. ما فهمتوش شي حاجه نزلوها في الكومونتير ديالي غادي نجاوبكم عليها. essayez de faire cet exercice وخذوا لي طاي ديالكم وحاولوا تطبقوا هادشي اللي قلت لكم. ما فهمتوش شي حاجه ان شاء الله نجاوبكم في لي كومونتير. بون نتمنى تكونوا على خير وبخير والى اللقاء في الحصه المقبله ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.